السلام عليكم، اللهم بارك. تفقيصه يلا خرجناها ان شاء الله تعالى. 528 خرجت لنا فيها 30 بيضة اللي ما مخصباش، و45 بيضة اللي ما تفقساتش. كما تشوفوا معنا الفلوس هو في صحة جيدة ان شاء الله، ونتمناهم الله التيسير ونتمناهم الله الخير ان شاء الله تعالى. والاخوان هادي راه وقيت الفلوس، راه الفلوس ان شاء الله غادي يكون مطلوب في شهر 3 وشهر 2. اللي عنده شي ماكينة يخرج فلوس ان شاء الله راه غادي يكون مطلوب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.